Vous êtes au direct. السلام عسلامة، السلام عليكم. راكم في قسنطينة ورانا في la placette. سلام سلام، شكون معانا؟ رانا في قسنطين والسخانة دايرة حالة. سلام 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 عسلامة. شكون معانا l'équipe؟ France 336 27 41 21 25. قالك منا؟ D'accord. سلامو سلامو. رانا قسنطين ورانا رايحين للقنطرة. سخانة والله سخانة. Alors l'équipe، الصوت راه كاين، كنت تسمعوا فيها؟ سلام سلام جيجي، سلام جيجي على سلامتك. Alors جيجي بصحتك التحويزه، ميرسي حنونه ميرسي. وسام ميمي سلام عليكم السلام. الصوت طويل الحق. ام ايمن سلام شابه على سلامتك. لالا واش الاحوال؟ Ça va لاباس؟ Oui كاين الصوت هاي الحمد لله. ميليسا ميليسا كوثر راكي هايلة top. ايا انتيكو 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 الله يسلمك جي جي الله يسلمك. انا ام ادم يحيى على بالي على بالي على بالي حفظها. Ça va صحتك ميليسا، ميرسي ميليسا. Alors قالت لي يحيى اليوم جست على هذاك اللي شريته من عنده الدونات. قلت لراجلي اشري لي اشري لي، قال لي ينحوا لي ال permis. قلت له قل له الرابيدوس يخليك ولا غير كاينه ولا كاينه كيما قلتي، قولي له غير رابيدوس. هنا رانا كيما كتشوفوا الكونطره هذيك راني صورتها، mais هاد الكونطره جزنا عليها لازم نجوزوها الكونطره الفوقانيه. هو بعث لها الكونطره، دوك حنا لازم نروحو للكونطره الفوقانيه، لازم تسقسي باش كيفاش نروحو للكونطره الفوقانيه. Alors l'équipe البصمة الحباب، قالت لكم ميليسا البصمة. Alors نا ميمي bonsoir سلطانه بصحتك، تعيشي اختي تعيشي. Alors بصحتك التحويسه. واش راه محمد؟ والله راه انتيكو الحمد لله. صاحب وائل، صاحب وائل كيما قلت. ما نطلعوا الفوق. وائلو منيح، وائلو او قاعد tranquille، وائلو اول مرة ندير اول j'aime. Oh merci beaucoup جيجي، merci beaucoup. الصوت مليح قالت لي، ميرسي جيجي يعطيك الصحة. وسط المدينة من هيكا، هي كاينة قنطرة من هيكا، ماشي باش يروحو فيها. باش راح نديرو؟ او الدار ولا كيفاه؟ منا قنطرة لا. Donc كيما قلت لكم رانا في قسنطينة. Je serai pour 3 nuitées pour une formation. Alors l'équipe قالت لك ميلي صحة، قالت لك صحة غيلو. قال لك salut، قال لك salut. الصوت راهو هايل والله، هاي très bien. دايرة الميكرو، راني ملصقه الميكرو، بصح واحد l'encombrement كحلة جاتكم هنايا في قسنطينه، ماشي غير في Alger، même قسنطينه فيها l'encombrement. Alors c'est bon، لحقنا على كل حال مقبله، فطرنا، ريزيرفينا في l'hôtel، سقدنا كاع الحالة، ودوكا نضربو دارا في la ville bien sûr، نضربو طله نشوفو واش كاين واش ما كاش، واش كاين واش ما كاش. وائل راك قاعد شوية tranquille، قول وائل راك تريح tranquille، ماكش تهبل ماما. وائلو كمان direct نسقسيو ال contrat الفوقانيه، ال contrat هذه جوزنا عليها. Bon ال contrat هذيك يعني ما وريتها لكمش بزاف، ماني صورتها en vidéo parce que من بعد ندير لكم فيديو هذا برك، يعني شوية live خفيف في المدينة. L'équipe طلعونا في البصمة. Alors قالت لي يا عمري شحال يحبك ويفرح كي تعيطي له ويقولي له انا دير j'aime لطاطا. هيا مالا وائل، على بالي بلي راك درت j'aime، يعطيك الصحة. وائل قلت لك ريح tranquille، قاعد عاقل باش نحبك باش نديك. كاينه دخله ثاني وحده منا. Contrat كبيرة دارو منا هذه ثاني contrat، mais كاينه contrat الفوق. روح شوف، روح direct معليش، روح. لازم نسقسيو كيفاش نطلعوا ال contrat الفوقانيه، est-ce que من التحت ولا من الفوق. زير تشوف من هنايا، تسقسيه. السلام عليكم mon frère، باش نروحوا لل contrat هذيك نطلعوا منا ولا منا؟ نعم. ال contrat هذيك نطلعوا منا ولا من؟ تعاودي تروحي منها ال contrat الاخرى. ما تروحش على تمشي تدخل بالكروسه. هذه تهبطك هكا الاخر كيسميوها اللي طريق البكيره، هذه طريق سبيطار. صافي نعاودو نرجعوا منا. نعاودو نديرو ال rond-point ال contrat هذه بادي مع لابطو. ندخلوا فيها. صح à pied هذيك. الله يا ربي، هاي ال contrat. نشوف. كملي قد قد كي تلقاي هذه ال rond-point. نروحوا فيها. خشي فيها ومن بعد نطلعوا من الفوق. يا d'accord صح mon frère، لازم تسقسي. Alors ما حبش يشري لي، قال لي زهرت لها برك. والله راه عجبتيني على بالك، تفكرت يا rapidos، كي قلت له rapidos قال لي تاع الجزائر ولا تاع عليها، قلت له تاع الجزائر، قال لي ما باينة تسكري تماك. Mais كيما قلتي زهرت لنا السيد خلانا وندم، السيد خلانا ولقانا صامتين. هنا انا رايحين لل contrat، واحدة من الكونترات على كل حال راكو تشوفوا. معليش la prochaine fois هبطي وحدك وشري. تعيشي قولي لي واش راه وليدك؟ ولا وليدي راهو antique. Bon وين خليتي وليداتك سلطانه؟ دوك نقول لك وين خليتهم. محمد راه انتيك. وشنو قلت لكم؟ عطالو un traitement تاع 10 jours antibiotique. شوفوا ال contrat يتبان لكم، عطالو un traitement تاع 10 jours باش parce que لقاه عنده شوية كراجم. صافي قال لي كي يكمل هاد ال traitement عاود يردوهولي، on va décider كيفاش نديرو. وانا bien sûr لازم نانسيستي est-ce que نحيلو غير نغانا ولا نحيلو الكراجم ولا هذه هي l'information لازم ناكد عليها. Sinon ça va. Bon ولادي وين خليتهم؟ دوك نقول لك ولادي وين خليتهم. ولادي خليتهم في الدار مع باباهم premièrement، وسقد لهم الحالة كي على بالكم راهم امتحانات، يتم على الزوج من الزوج للربعه رايحين يقراو عربية، ووحده تقرا عربية والزوجة تقرا من الربعه للسته، ومن بعد من الستة للفوق يقراو français ولا anglais les deux parce que ساعة ساعة تما راهي مسكده الحالة. شوفوا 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 الحالة كيفاش راهي. دراري ما تقلقوش لوحدكم، راني دايرت لهم programme شباب، sinon ما نقدرش نخرج. شحال شابه جد انتيك هو. انا راني مع وليدي غيلاسو، راني مع وليدي غيلاسو جا معايا، هو اللي راهو يسوق على كل حال. Les hommes خويا les hommes. Alors. هذه الطريق القديمة normalement لازم نطلعوا القنطرة الفوقانيه، ما باش من نطلعوا عليها. كي ما بانتش خرجه نعاودو ندورو. شحال شابه وضيقه هي، bien sûr امتحانات، بصح لا لي la date في ال période هذه. راه كاين تساعة قدام دارو. نعاودو الاول باش نطلعوا لهذيك القنطرة، ما عرفتش وين كيفاش نطلعوا لها. هذيك اللي شفناها هذيك à pied برك، هذيك تروح تمشي à pied. اللي شفنا الفوقانيه لا تجوز بالكروسه، mais الاخرين هذيك اللي وراها التحتانيه على بالي بلي à pied. شحال شابه، même هادو شابين، mais وين تقدر تدور ندوروا باش ما نروحوش بعيد. Alors تهلاونا في البصمة l'équipe، راكم نسيتو البصمة l'équipe، البصمة. Alors شكون معايا؟ ورود ورود ورود، سلامة سلامة. افريبو افريبو، شحال راكي توزني سلطانة مريم؟ ما نقولكش خير، ما تعرفيش خير. شوفي ديك الساعة هنايا كان دارنا، ما نقولكش خايتي شحال نوزن، ما نقولكش parce que انا هردتها شوية هاد الايامات، mais je vais reprendre ان شاء الله، je vais reprendre la semaine prochaine. راكو شفتو نهار يضمن في نهار، je vais reprendre prochainement l'équipe. Alors لا اله الا الله l'équipe، تهلاونا في البصمة، ما كان والو البصمة راني نشوف. ربي يحفظهم ان شاء الله، يعطيك الصحة انت تاني، ربي يحفظ لك اولادك وينجحهم. Alors Fleur d'orange، عسلامة Fleur d'orange، سلام سلام. جيت retard؟ لا لا ما جيتيش retard، هذا وين بدينا. Fleur d'orange هذا وين بدينا. اليوم ما جاتش معايا لويزا، يتحفظ للدراري راهي مع الامتحانات. Alors ربي يحفظها ما شاء الله. وهذه راهي ميليسا كتبتي عفسه وعاودتي فاصلتيها، لا ادري لماذا. Alors ام نضال مرحبا حبيبتي، انا كنت تما هذا من لحقت مقسنطينه، كنت فقط ماشي. شوف مليح، شفت الشميسه راح تحرقها بيك، كون كان لحقت بيك كنت في قسنطينه. هيا bien القنطرة الفوقانية شفتي جزء منها كرارس، mais كيفاش نطلعو لازم نسقسيو كيفاش نطلعو. شفتي جزء كاس وتلعب حالة إذا بغات تسكت. شتا مانيش نشوف bien هاد la position. ربي يحفظهم ويحميهم ان شاء الله. راكي خارجه من قسنطينه، راكي خارجه من قسنطينه. لا لا داوي دخلت قسنطينه، قلت لك قاعدة 3 ايام ان شاء الله. ربي يحفظ لك غيلاس. شكون هذه؟ ميرسي، ويفرحك به وبصحتكم. ميرسي، يعطيك الصحة سعاد، c'est gentil. غير بالعقل طريق السلامة حنونه. وسام merci، c'est gentil. مزيد من النجاح ويسو، نورينا معاك. Bien sûr c'est tout à fait normal، هو لازم نسال كيفاش باش نروحو للقنطرة الفوقانية، منين باش نروحو للقنطرة الفوقانية. L'équipe تهلاونا في البصمة، اللي ما دارش j'aime يدير لنا j'aime. Alors شوفي والله بديت بالرياضة وزيد الريجيم، نقص قصي عليك بزاف. Oui bien sûr، مانيش نشوف bien الوسمو، لازم نشدو في يدي ما عليناش. ولا جاب لي ربي على بالك نطلعو هنايا واقع. لا لا سي نطلعو من هنا، voilà كاينه طلعه منا، نروحو هكذا، نروحو حيط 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 نلحقو. Bon شدو في يدي باش نقدر نقرا. قالت لي معليش غير الصحة والهنا. ميرسي يعيشك وليدي. يحيى في عمره 3 سنين بصح ما يحبش يقولوا له bébé، يقول لهم انا les hommes. هاو كيفاه لازم. Alors ميليسا قالت لي عجبتكم قسنطينه؟ Ben oui عجبتني قسنطينه، جيت ليها déjà une fois وقعدت في بالي، وشابه قسنطينه، c'est tout à fait normal، حاجة باينة و propre. تهلاونا في البصمة ميليسا، عاونينا شوية في البصمة، عاونينا شوية في البصمة ميليسا. دوك نطلعوا القنطرة الفوقانيه. Alors شحال في عمرو غيلاس؟ ايه اختي راكي تخطبي، راكي تخطبي خيتي. قول لهم غيلاس، ما قول لهمش. عندك شحال؟ 21 22 23 23. الله يبارك خيتي، لا حبيتي تخطبي يا اختي دوك نشوفو. Alors رانا نستناو الدورة تاعك سلطان، على بالي عندك علم كبير تمديه، ما تبخليش علينا. Bien sûr اختي العزيزة سعاد سعاد سعاد. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. وين رانا نستناو بالفارغ الصبر. ها ها ها، هادي ام ايمن. ميليسا عايد تضحك، قالت لك الشاورما مملحات شخشوخه بسم الله، شي دار حميس بقلاوه تركيه لبابا dessert متنوع حاجة محمرة. هاي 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 مونو نهار تجيب للصيف. قصي bon ليلى ليولا قد قسنطينه طرقها واعرين غير c'est vrai، oui c'est vrai كاينه هادية. البصمة البصمة يلا هاي زادت شوية، طلعت شوية البصمة، راهي 7 وانتم راكم 12، الله يبارك. زيدونا شوية بصمات. Alors نانا ميمي سلام، عسلامة اختي العزيزة نانا. اختي تعيشي اهضري لنا على تثبيت الوزن. هذا تثبيت الوزن ما فيهش هضره خفيفة، هذا يلزم له قلت لكم فيديو ولا راهو في الحساب كي هو كي الفيديو تاع ال keto diet، كي بزاف صوالح لازم ندير فيديو ولا ندير live. دوك نمشيو هكا الحيط الحيط تبان هكا voilà، هذيك هي هذيك هي. Parce que مشو غير à pied من تماك. البصمة ميليسا قالت البصمة الحباب. نانا ميمي ما تقلقيش روحك، هادي ما ندير فيديو تاع تثبيت الوزن نهضر عليها en détail خير، parce que كل واحد كيفاش علاش عنده ثبات الوزن. Alors بسمة الرحمن ما خسرت والو والو، هي طلعوا لنا ال live سكارة في العديان اقلب. قالت لكم ميليسا ديروا لنا les likes سكارة في العديان. اي اي سلطانه. Alors ليلى ليولا سلطانه ما تنساش الجوزية والبقلاوه، الجوز واللوز والعسل والحر. ما خيتي كليتها الجوزية تاع قسنطينه، كليتها la dernière fois كي جيت. Alors البصمة نانا ميمي قالت لي البصمة سلطانه. انا درت اليوم لبناتي، انا درت اليوم لبناتي يا رام تاع عروق القلب. يا رام تاع عروق القلب، ادعوا لي كي يخرج les résultats ما تكونش لازم لها عملية ان شاء الله يا ربي. ام نضال ان شاء الله ان شاء الله ما يلزمش عملية. ادعوا لنا للطفله ان شاء الله les analyses ولا la radio plutôt n'exige pas l'opération. Alors سعاد ربي شافيها قالت لك ميليسا ربي شافيها. والفيديو تاوعك كامل يدور يبصم لهم دايما يتهلا. على بالي على بالي وإلو قلت لك وإلو لازم نجي نشوفو، هم متهلي فيا وإلو. قلت لك ريح tranquille قاعد عاقل باش نحبك وتهلانا في البصمات. ام ايمن ما يكون غير الخير، بنتك اختي ربي شافيها قالت لك ما يكون غير الخير ان شاء الله ان شاء الله. ادعي قالت لكم ميرسي اختي ربي يحفظه لك ان شاء الله. ماران ماران على الجوزية قالت لكم ام ايمن على الجوزية. شوفوا l'équipe، شوفوا الحياة. هيا نطلعوا فوق العفسيس. Donc يحيى ما رانيش نخطب، حبيت نعرف شحال في عمرك انتي، وحشمت بو عليا شحال من خطره نضل نبعبع نقول لكم 45. Jamais خبيتها، يا خلي تسقسيني نقولها 45. 45 اختي العزيزة، 45 غير جبتو انا كان عندي باقي 20 ولا احسبي هكا تعرفي. الجوهرة، جوهرة عاشقة التغيير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على سلامتك اختي، مرحبا بك، راكي في القنطرة نتاع قسنطينة. Alors واش ديري بالعمر تاعها؟ قالت لك واش ديري بالعمر تاعها، غير حبت تخطبني. ربي يجازيكم كامل ام ندى، ان شاء الله ما يكون غير الخير. انا رايحين ايا تمناو l'équipe بتمنى راهي فوق القنطرة، اللي بتتمنى خيتي وراهي فوق القنطرة. راكم فوق القنطرة ما نشدهم. ايوا اقلب، رانا فوق القنطرة l'équipe. تقدرش تشوف، لازم نهبط، الخبر راهي تتصور. هذه ما تحسلهاش بزاف تمشي، mais الاخرى تحسلها. L'équipe اتمنى وراكم فوق القنطرة. هاي اللي حاب يتمنى، هيا المخلوقة هذيك، ان شاء الله ما يكون غير خير على بنتك، راكي فوق القنطرة. هيا l'équipe زيدونا شوية نتاع اللايكات، شوية ديال اللايكات. Alors سعاد قالت لنا روعه متعتينا، يعطيك الصحة، ميرسي خيتي ميرسي. ام نضال قالت لكم ربي يجازيكم كامل، ميرسي يعيشك. هذا وين جاء ادم وليدي يحبك، قال لي ماما قولي لها تقول ادم. Bien sûr نقولوا لادم، وكيفاه غير وائلو، واش واقيلا عم بالكم غير وائلو، même ادم. ادم شحال في عمرك ما قلت لناش؟ قلنا ادم 3 سنين قلتي لي واقيل. ادمو ادمو قولي شحال في عمرك. دوك نهبطو، وين نهبطو؟ قنطرة اخرى، كاين قنطرة واحدة اخرى تحتانية، ولا بيهبطو هكذا دوك تبان. Alors قالت لي الجوهرة صافي انتي كبيرة على هشام. باوي هشام المازوزي تاعنا، انا هي كبيرة، انا هي كبيرة في الدار خيتي. وهشام المازوزي راكي رايحة للسبيطار الكبير بعد القنطرة، ليلى ليولا ولا غير هو يا خيتي، سبيطار ابن باديس، راني juste en face. شحال حاله، شحال تحلالي هكاك تقولوا لي الطريق ولا بالك. السلام عليكم. نروحوا القنطرة هذيك تاع الحجر، قنطرة تحتانيه كاع. تمشي كاع تبع الطريق برك، تروح لل virage هذا وكمل زيد. الله الله. Alors بلاصة انا قالت لي بلاصة بزاف شابه بصحتك. Alors ام ايمن يا ربي وشفيني ونجح ولادي في الدراسة وولاد جميع المؤمنين ان شاء الله. ربي ان شاء الله يشفينا كاع وينجح ولادنا ويسترهم. نتمنى نرحل من البلاصة اللي راني فيها، كرهت المشاكل كرهت. وشكون هم هبلك؟ نجي الحامية هبلوك واقع الجيران، الا هبلوك راني هنايا. هدايا تليفيريك ان شاء الله اختي ترحلي ان شاء الله. Alors قال لك راهو مات بالغيره من وائل. هكذا ادم، ما ادم تاني نحبو، ادمو قال لك ماشي غير هكا واقيلا، ادمو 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 نحبو، نحب وائل ونحب ادمو تاني. قول ادمو، ما قلتليش شحال في عمرك ادم. ادمو شحال في عمرك؟ قول. Alors الله يبارك عليك، تستاهل كل خير اختي، ربي يعطيك على حساب قلبك ان شاء الله اجمعين. ربي Alors les délices de فوزيه، هذه ضلنا عليها، mais كاينه واحدة اخرى. اروح avancer لقدام، اروح لتحت بالك جاب لها ربي كاين واحدة اخرى، جسر الباب القنطرة. Non كاين واحدة اخرى قنطرة لتحت normalement، Parce que هذه وحده الزوجه، normalement كاينه قنطرة واحدة اخرى normalement، والقنطره هذيك اللي يتمناو فيها parce que يمشوا à pied، القنطرة اللي à pied. خليني نسقسي كاش واحد، القنطرة اللي يضربوا فيها الكارع. استنى باقي من زير برك، زير برك نسقسي بالك، زير برك نسقسي القنطرة اللي يضربوا فيها الكارع، نسقسي mon frère. السلام عليكم. كاينه قنطرة يمشوا فيها à pied، ما تجوش، ما نعرفش ما يمشوش فيها كرارس. ما يمشيوش فيها كرارس. اه. بصح منين l'accès ليها؟ شوفي premier tournant à droite كي تقدمي تم كاين petit parking. شايفاتو تما وزد تصورات. Très bien، merci mon frère، يعيشك. صحيت صحيت صحيت. Alors الله يبارك، راكي في مدينتي les délices de فوزية، راني في مدينتك. الله يبارك يا سيدي، مدينتك شابة حنونة. قالت كاين شوية دخلة زعما، هذه هي normalement هو يدخل من هنايا. نزيدو شكون معانا، شكون معانا، شكون معانا. ربي يطول في عمرك ويحفظ لك وليداتك ان شاء الله اجمعين. ما كاش الصوت او وهكذا. سلطانة واش من سنة يقراو ولادك؟ ام نضال شوفي عندي من كامل عندي ثالثة ابتدائي. نزيرو هنا برك، نقدر ندخلو هنايا. Bon عندي ثالثة ابتدائي، عندي أولى متوسط، عندي ثانية متوسط، وعندي ثاني أولى متوسط. قولوا لي بك الصوت إلا رجع، اسمع بالك ترمينا لتحت جدك. هنا بركة. Alors هبط تصور، ودي راح تصور انت دايما نجو هنايا. Alors سلطانه واش مسانا ام نضال c'est bon des délices de فوزيه. قالت لك روحي monument. وين جاي monument؟ تا واش monument؟ قولي لي فوزيه، قولي لي نروح ليه في خاطرك. اليوم journée ouverte. امين اجمعين. ايمن ام ايمن قال لي وائل سلطانه تاعي مريم. قال لي وائلو سلطانه تاعي، وائلو عاو لازم تجي نشوفك وائلو. Bien sûr السلطانه تاعك وكيفاش، ويحكمني محمد يزرقني. لو كان يفهم محمد هاو يجاوب فيه. قال لك 5 سنين ويحيى 3 سنين. ايه الله يبارك، تسمى كاين عندك يحيى 5 سنين الله يبارك، و استنى قال لك 5 سنين. ادم يا بن عمي هما يديروا كاع ديك الصور هنايا، كاش واحد دراري ولا قالت لي منين بلادك مريم؟ انا قبيليه خايتي مدار الميزان. C'est bon يكفي، والله حكمتني الرهبة. عطيوها شوية لهيكا. انا نطلعكم فوق الكونطرا، كل واحد يتمنى، كاع نتمناو. رقم rapidos نولو. سلطانة شفتك شفتك، سلطانة شفتك. بو عليا كون على بالك نسقمت شوية الفاتشه ديالي فهاد الشيء مكياج، ما عليناش. نوت الطفل. لبس سببا. الا سرقوا لنا التليفون نشدو بجوج يدين. هنا باك كيفا تحكمني الدوخه، تحكمني شوية دوخاسيون. ولا لا شحال فيها الرهبة يا اوه لا الدوخه هاي تزعزع. هاي نتمناو l'équipe يا كيفاش راك تحس لها هاي تفيبري. شو رايك انا راكب ها بالغاشي؟ ياه الرهبة لداخل. تلعب دوخاسيون تا l'équipe. تمنيتو شوية واش تمنى غيلاس؟ على بالي واش تمنى. هيا يكفي يكفي. باش انا مع بطل افريقيا المصارعة يدنا التليفون. انا ما شكيت احتياط واجب. شراك راك غادي عيط بالك تليفون بالك. داير ديك النهار. وين هاي وين هاي؟ يا إلهي يا ربي العزيز. الو قالت لي بعيد جوهرة العاشقة، قالت لي بعيد ترى عليك ردي بالك على روحك. merci beaucoup. السيد قال لي بالك الحجرة موراك صح. شحال من واحد راح غلط. اول مرة نلحق بال live يا جدكم ياك ما رانيش retard. جيجي اميره يا اختي ما كيش retard، ما راكيش retard. ما من ما لحقتيش بها تلقايه مسجل من بعد نحطو. نزيدو شوية دير حمراء هذيك، هذيك عبس تحتانيه voilà. Alors ان شاء الله تمنيتو. Alors حورية بوزيات قالت لي tu es à Constantine, passe un bon séjour, merci. عايشك اختي. Les délices، les délices قالت لي لازم تزوري السويقه، normalement راهي تبان من هنا. السويقه السويقه problème l'encombrement بزاف. السويقه هذه وين جاية؟ قولي. انا دخت. ميليسا قالت لي انا دخت. ميليسا رحتي تقضي، رحتي تقضي. لا لا تقضي وتدوخي وديريهم كاع. Tu es à Constantine, passe un bon séjour. يعيشك. راني نتمنى ميليسا كاع تمنينا باب الواد او لابراش قلب القسنطينه غيلاس منا مليار. ياك شفتي كيف على بالنا. ميليسا قالت لي غيلاس يتمنى مليار مليار. بالك خطره وجمل هي. Il n'y a pas le son, je t'écoute pas. Oh. Je fais pas que le son. Il n'y a pas le son, je t'écoute pas. ربي يحفظ لي أميرة ووائل يفرحني بيهم، يحفظ جميع المؤمنين يا رب إن شاء الله. كي تكملي قنطرة سيدي راشد، كي تكملي قنطرة سيدي راشد. Alors, Horia Bouziane, ça va vraiment. Je t'écoute. N'oublie pas de prendre des photos sur le pont de Sidi Rached. Inch'Allah. Alors جيجي قالت لي بصحتك سلطانة، تمنيت نشيان هذا العام. كي تزوجي غير لا تعرضيني ان شاء الله، ان شاء الله pourquoi pas. نزيدو ندورو شوية. روحي للمدينة الجديدة علي منجلي، فيها سونا طرا اسنان ملا اسنان. واش قالت لي؟ قالت لي ليلى ليولا روحي للمدينة الجديدة علي منجلي فيها centre commercial، centre commercial ملاح. D'accord. قالت لي علاه رحتي من هاد الطريق؟ Ramène avec toi. علاش رحتي من هاد الطريق؟ ما على باليش، انا خرجت من هنايا ما فهمتش علاش وين نروح. راني مزيره السنتوره. Alors مريم قالت لي راني مزيره السنتوره وراني نشيان الحمد لله. Ça fait plaisir، ça fait plaisir. ما نعرفش الطريق، ما باش علاش جست من هنايا. معليش مامي لا ما جستش مضارب واحد اخرين ندوزهم après، مازال عندي الوقت. يعني من جديد normalement طريق l'aéroport، لا لا مدينة جديدة. راكم شوفوا في les plaques. L'encombrement بزاف مقبل كي هبطنا في centre-ville بزاف l'encombrement. ان شاء الله تكونوا تمنيتوا كامل نهبطوا منها هيك. انا نهضروا لك ما حنا مقبله طريق الماريوتا من هيك. يا إلهي. Alors كي تزيري هادشي يعني لي دي فازو قالت لي normalement درتو ما داركم درك بعاد. والله ما على بالي justement، ماشي خفت نعاود نطيح في l'encombrement تاع centre-ville، راهي مغلوقه، راهي مغلوقه grave. ما باش منها منين تخرج. لا شو رايح نخرب تاني ولا. Alors قالت لي marche arrière. Normalement درتو marche arrière راكم درك بعاد. لا ماشي بعاد والله ما بعاد، بصح trop d'encombrement في ال centre-ville، ما جينا نهبطو حتى بالسيف، l'encombrement بزاف. راني بديت نسوق سلطانة، كاش نهار تلقايني عندك يموت عليك. راكي بديتي تسوقي، هيا bien بصحتك. راني هاد الايام تشوفي هاد les deux trois jours ندير la vidéo تاع السوقانه اللي طلبتوها مني، هاد الايامات نديرها، مازال ما طلعش مونتاج برك. بصحتك روحي بالعقل، السوقان ساهله ماشي difficile، لازم يدك تمشي برك، يدك لازم تمشي. هاك الطريقة ديما باش كاع منين تخرج، هاي باش منين تخرج على الطريق. تنمشو غير هكذا، خلاص بردينا حسب شوفه، خرجنا كاع من la ville على كل حال. La nouvelle ville باقي وين كاين المطار؟ لا لا قولي فازو la nouvelle ville، رحت ليها déjà la nouvelle شافيه صح. الله يسلمك، زيدي حفزيني بالفيديو نتاعك ان شاء الله. هاد les deux trois jours غادي ندير لهم باك مونتاج ونحطو، parce que قالوا لي بزاف ال nouvelle oui. هايا ال nouvelle صافي من هنايا ال nouvelle ville، ال nouvelle oui قالت لي كاينه. هايا انتيك نروحو نعطوها ال nouvelle ville، نشوفو واش كاين واش ما كاش. Nouvelle ville خضراء la dernière fois كي جيت مازالها في قلبي، façon قسنطينه جيت ليها قلت لكم جوزت فيها 3 ايام وقعدت في قلبي على كل حال. هنا وين نخرجوا ما على باليش، l'équipe تمنيتو شوية. Alors les délices de فوزيه قالت لي السلطانه، واش شنو سلطانه؟ باك سعد bon courage، ربي يحفظكم، merci beaucoup beaucoup والله beaucoup. سقسيو راكو خين تخرجنا، نقول نسقسيو. قالت لك جاني اشعار من عند صبيحة تلفتوها لي، نكمل معاك ولا نردها؟ ام نيدر ما تهبليناش صبيحة، من بعد شوفي la vidéo تاعها، هي ماهيش دايرة live، انا راني دايرة live قاعدة معايا la vidéo تاعها من بعد تشوفيها. بصح رانا راهي تلفت الحية ولازم نسقسيو، لازم نسقسيو هاد الطريق منين تخرجنا، عباك on va perdre beaucoup de temps déjà. ما هادي كاع ما جيتش ليها من قبيل انايا. نسقسيو نزيدو نطلعو شوية من بعد ساعة. قالت لي سقسيو راكم خرجتوها لي. Alors سقسيو كيفاش توليو لل centre، لل centre-ville، ال centre-ville، ال centre-ville. لا لا مانيش حابة نولي centre-ville، انا قلت زعما نروحو la nouvelle ville. Centre-ville راهي دوكا مغلوقه، دوكا شوفي من دوك حتى للسبعه ما كاش كيفاش تحركي. هبطنا ضربنا واحد ساعتين باش هبطنا غير في البولفار هذاك. Donc je sais pas est-ce que نخرجوا من ال nouvelle ville ولا لا. شخصيات مخلوقه ذهبت parce que منا باك منا نخرجوا للخروب كاع. On va perdre beaucoup de temps هكذايا، لازم نسقسيو. سقسيو هذا بوطيب. كاش même pas شكون تسقسي. Mon frère السلام عليكم، هذه من تخرج؟ الخروب. قلت لك راه خارجين الخروب باش نعاود نولوا centre-ville منا. Centre-ville عاود يدوري لا لا مدينة جديدة منا. c'est autoroute منها. نقدروا نخرجوا مدينة جديدة ولا aéroport؟ تخشي من شوفي منها. Dévier à gauche. كي rond-point دوري تخشي l'autoroute. شرق غرب. تخشي فاس ديك ال nouvelle. ال nouvelle نقابل قدام. هيا très bien. les plaques تحبي تعاودي تولي. لا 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 منا خير ما راك عاد خرجنا. Merci mon frère, c'est gentil. صحيت. Alors ال nouvelle شفيت شويه، واش قال لك؟ Gauche, droite يتلفت. L'essentiel منا ماناش غالطين. Alors سقسيو كيفاش تولي السلطة. قال لك وائل محمد يقرا، راهو يقرا عج. Oui محمد يقرا في la crèche. محمد عنده 5 سنين، مازال ما قفلش، ما قفلهمش، يقرا في la crèche. Oui محمد يتحرك بزاف. Alors قالت لي les délices de فوزيه كيف كيف. اي كي تعرفي يا سيدي حومتك هذه واقيلا طريق الخروبي. Exactement، عرفتها انا، على بالي كي جيت هكذاك شو خارجه الوسمو عرفتها بلي طريق الخروب. انا سقسينا، قالنا تخرجوا منا l'auto المدينة الجديده. انتو شيء. كلفتها كامل. شفت les dos d'âne شقلاله. Voilà راني سكرها. Alors هادي واقيلا طريق الخروب exact. اللي اسمعي مزيان، ما دخلناش برك في جبل الوحش. Imaginez جبل الوحش في الليل يخوف. جزتو انا يا 2 تاع الصباح، كنا رايحين تونس وجزنا من تماك. الطاكسي حب يخلعنا، انا يحكي لنا في الخلايع وفي السبوعه والدنيا على 2 الصباح، هذا غمه. Alors زيدوا لقدام تلقاو بلاكات الطريق السريع. Oui كاينه، خلاص خلاص شفيت عليها شويه، جزت منها déjà. Non, la dernière fois قلت لكم كي جيت قعدت 3 ايام هادي، قلت لك جوزتها قنط بقنط وشنو. Bien sûr طرقان كاع l'autoroute من تحت تبان الشرق غرب. الدراري يخرجوا من l'école يضربوا. راكم بعاد عليه، زيدوا لقدام تلقاو بلاكات، راكم بعاد عليه. بعد على واش؟ على واش انا بعد؟ السلق شحال شباب صغير هاي، كنا في الحومه ما نقروش. شتي الصوت des fois يتسقم، des fois يروح. هنا دوك نكملو normalement نخرجو المدينة الجديده. مدينة جديدة كاين في وهران، كاين partout. جبل الوحش تضحك، جبل الوحش. كنا رايحين تونس وجزنا من تماك مع taxieur من قسنطينة، جوزنا من تماك على 2 تاع الصباح. حنا ملي دخلنا هو قبل ما كان كيفتنا دخلنا، يعني مشينا تما باش تولي مع شارير شي تماك l'autoroute تدي وتجيب، ما كانش كاع branchement منين يعني الدوري. بدا يحكي لنا وهنا كان كذا وكذا وهنايا كان الاسبوع يا بن عمي l'éclairage public ما كانش. حكمتني واحد الخلعه، بصح لعبنا ما فناش. على كل حال c'est normal، بصح حنا كنا ميتين بالخلعه. جبل الوحش بعاد، على بالي بعيد، إيه je sais. Non قلت له on sait jamais يا سيدي تتلفوا ولا نعشو خارجين فيه. Non جبل الوحش على بالي في القطعة الاولانية اللي صورتها انا. على كل حال زيد شوية واللي بيريكم الجبل. صافي انتيا منا ولا كنتي تسكني هنايا فازو فوزيه؟ اللي كاين واحد يصنع الجوزية أب عن جد في النوفيلا. لا بالي واحد الوقت واش نقول لك. شتو كان خرجنا من الجهة من هيك، احنا هذوك منا. Je préfère نسقسي ولا نقعد كندور وين راني. قالت لي راني في رويسو منذ 30 سنة. راكي في رويسو، ماكيش بعيدة عليا. رويسو نوساندي صغير وباندي. هذه هي الطريق القديمة واقيلا. المهم l'équipe غير نخليكم parce que قالت لي واش تبحرتوا ميليسا؟ ماشي تبحرنا، عباك غير ما يحبش يسقسي كل دقيقة. تما خرجنا في طريق mais طريق parallèle، تما طريق القديمة فيها شوية l'encombrement من هيك هاي l'autoroute. باقي نعطيوها لياشير نتعشاو ونعاودو نولو. واش قلتي؟ يكفينا الوقت زو، يكفينا الوقت فوزيه، يكفينا اني شحنا على ياشير وشوية تختوخ. غدا ريجيم نهار الحد نعاود نولي الريجيم. خلوني ن profiter. Alors واش تبحرتو ميليسا؟ لا لا خيتي ما تبحرناش، لم نتبحر. نمشيو برك. Alors l'équipe نقول لكم نقول لكم merci beaucoup، ان شاء الله كل وحده تمنات فوق القنطرة. ميرسي كي ريحتو معايا، c'est très gentil. والو la prochaine fois ان شاء الله. يحيى ادم ريحو tranquille، روحو تحفظوا امتحانات. انا نعيط للدراري شوف واش داروا فيها. لا ما بالك direct سقسي سقسي، لازم تسقسي ما تقدرش تعرف. Alors حنا عايله لا سقسي l'autoroute، قولوا من نخرجوا l'autoroute. Alors حنا عايله دربال السكان الاصليين، حنا عائلة دربال السكان الاصليين لقسنطينه. الله الله يا اختي، الله الله والله يبارك. السكان الاصليين. ما تعرفي زبير سنيدرا؟ زبير سنيدرا الله يرحمه. Alors السلام ميليسا كوثر. لا لا بعيدة شوية. Les délices de فوزيه الله يبارك ناس قسنطينه. قالت لك ميليسا، قالت لك الله يبارك على ناس قسنطينه، الله يبارك. La famille دربال، dédicace la famille دربال les originaux de Constantine. قسنطينه الله الله عليها، غنية عن التعريف أكيد. نهبط منها بصح. هبط منها. هاي جيت ها منين اللي ها منين الترام هذاك. فهمتك. هاي rond-point تما بعد دور droite. هاي خلاص بارك قال لك انتم بعد واش قال لك عاود هبط غادية؟ ما قالكش عاود ولي marche arrière منين جينا.